في حدا رح يخبرني شو عم يصير هون هلا؟ مخبي عني شي شغلة وما بدك تقولها. قولوا لي السبب الحقيقي. في شيء مهم كتير لازم احكي معك فيه، وهلا. طابق النقي تبعي. كيف؟ وانتي رح تعطيه لاختي، ما هيك؟ صرنا مكشوفين بابا، شو بدنا نعمل هلا؟ بترجاكي يا روحي. ما بعطيها. عن جد عم تحكي؟ شو هدول؟ امرأة. ما راح اسمح لك تعملي هيك. يوميا 6:45 المساء على MTV.